سلام، صباح الخير من بلد الشلالات والثلج والجمال والطبيعة، كندا. اليوم ال vlog حيكون أسئلة وأجوبة. فايش راح نسوي؟ سؤال هنا، سؤال هنا، سؤال هناك، سؤال هناك، على مود ال vlog يطلع حلو وما يطلع ممل. Let's go. بما انه هواية سالوني يريدون اسئلة واجوبه، ودي يسالوني هواية عني وعن نفسي وعن اهلي وعن شغلي وعن كل شيء، فحجاوب على كل اسئلتكم اللي اجتني على الانستغرام، بس ما عدا اسئلة الهجره. اسئلة الهجرة حسويها بحلقة بوحدها ويا وحده مختصة بالهجره، بس مو هسه، خلي شوية تخف الكورونا، لانه القوانين هسه دائما تتغير وما اقدر انا اجاوب المتابعين، ما اقدر اعطيهم معلومات غلط. فهاي الحلقة بعدين راح تجي لكم مال الهجرة الى كندا. اكثر سؤال دي ينسال: شنو اسمك؟ اسمي توبيس. زين، شنو اسمك الحقيقي؟ اسمي الحقيقي اول ما اوصل 100,000 اقول لكم اياه. انا عادي اقوله، بس هيك اريد اوصل 100,000 وبعدين اقول لكم اياه. زين، انت عماني لو عراقي؟ السؤال اللي هواية الناس دي يسالوني عليه: ليش هواية تحكي عن عمان؟ ليش هواية احكي على عمان؟ لانه عشت بعمان اني لمدة 10 سنوات، فطفولتي كلها قضيتها بعمان، بمحافظة ظفار، بمدينة صلاله، واللي سامع بيكم بخريف صلاله كلش حلو كان. وبالعراق، طلعت من العراق لما كان عمري سنتين، رحنا على ليبيا لمدة 5 6 سنوات، بعدين رحنا شوية على الاردن، بعدين رحنا على عمان لمدة 10 سنوات، بعدين جينا هنا، صار لي 10 سنوات هنا. زين، اكو همين السؤال جاني يقول لي: انت تحب العراق؟ الصراحة السؤال هذا مو بمحله. اكيد احب العراق، العراق بلدي. انا اشوف نفسي اصلا احب العراق اكثر من الناس اللي عايشين بالعراق، لانه انا ما شايف العراق، فدائما احن لها، مثل مثلا الانسان اللي ما شايف ابوه او يعني ابوه متوفي، يحن يكون عنده اب اكثر من الانسان اللي عنده اب، فاهمين شلون؟ فاكيد احب العراق، بلدي، يعني اموت على العراق، بعد افديها بروحي. زين توبيس، انت ايش درست؟ انا درست تجارة اعمال لمدة semester واحد، بعدين اجى البروفيسور مال الكلية الي وقال لي: انت كلش ذكي لهاي الكليه، فما نقدر نخليك بهاي الكليه، درجاتك كلش عاليه، عوفنا رجاء. المهم درجاتي كانت كلها ثلاثينات، انكحشت، رسبت. بعدين ايش دخلت؟ دخلت كليه طبخ لمدة سنتين، اخذت الشهادة مال الطبخ اللي هي يسموها ال chef de cuisine. وهم اجاني سؤال الشغلات، شنو الشغلات انت اللي اشتغلتها؟ اشتغلت هواية شغلات، انا اشتغلت بمزارع، اشتغلت بمصانع، اشتغلت بمطاعم، اشتغلت كنت اوزع فلايرات، يعني اللي هي هاي الكارتات مال دعايات. اشتغلت هواية شغلات، يعني يمكن هسه مو ببالي، بس هواية شغلات اشتغلت، فوق ال10 شغلات، الى ان استقريت على شغله المقاولات. هواية ناس همين يسالوني على طفولتي، يقولوا لي: طفولتك شلون كانت؟ طفولتي كانت كلش حلوه، بالعكس احنا عشنا، الصراحة انا اشوف طفولتي كانت احلى طفوله. عشنا بليبيا كنا مرتاحين، اهلي كانوا اساتذة جامعيين، وبعدين بعمان همين كنا كلش هواية مرتاحين، سفر وما اعرف شنو هاي، فطفولتي كانت طفولة عادية بس كلش حلوه، يعني ما سفر وونسه وما انحرمنا من اي شيء، يعني الطفولة الصراحة كانت كلش حلوة وتونسنا بيها هوايه، ودائما اشكر امي وابوي على الطفولة اللي اعطونا اياها، يعني الطفولة كلش حلوة وما قصروا علينا باي شيء. ليش دخلت اليوتيوب؟ ليش دخلت اليوتيوب؟ الصراحة أنا بالبداية كانت فكرتي عن اليوتيوب إنه دخلت اليوتيوب كمصدر رزق، فاهمين شلون؟ كمصدر رزق ثاني، يعني أكيد مو بالبداية، أول سنة سنتين ما تطلع شيء من اليوتيوب، بس بعدين لما تنمي وياك العادة مال اليوتيوب وإنه أنت دائما تكون تنزل للمتابعين، يطلع لك منها مدخول، فهاي كانت بدايتي، يعني هي كانت تفكر منها، لأنه أنا دائما أحب أسوي شغلات مختلفة، أحب أسوي، يعني ما أحب أكون محدد نفسي في شيء واحد أو مصدر رزق واحد، أحب يجيني مصدر رزق من أكثر من مكان، يعني أسهم، بيتكوينز، يوتيوب، شغلي. زين، فدخلت اليوتيوب، بس بعد ما دخلت اليوتيوب تغيرت نظرتي عن اليوتيوب، قمت احب بيه شغلات اكثر مما كنت متصور اني احبها، مثلا حب الناس الي، او مثلا انه يصير عندك مسؤولية انه انت لازم كل اسبوع توفر لهم محتوى، او مثلا تخليك تسوي شغلات انت مثلا، يعني مثلا هاي السفرة اني لولا اليوتيوب ما كان جيت، كان كنت دا اشتغل ودا اطلع فلوسي، بس جيت هنا، يعني يمكن كان جيت بس مو هنا، بس كنت جيت همين حبيت اشوفكم شمال كندا شلون يصير. شلون بديت اليوتيوب؟ شلون بديت اليوتيوب؟ بالبداية اني كانت فكرة اليوتيوب من زمان براسي، بعدين شفت زيدون اللي حتلقون قناته بصندوق الوصف، فتح قناة على اليوتيوب، بعدين قلت له: زيدون، قلت له لازم تعلمني كل شيء لاني هم اريد افتح قناة على اليوتيوب، وابدا ما قصر، قال لي البرنامج اللي احتاجه، الكاميرا اللي احتاجها، كل شيء، وفهمني كل شيء، وشلون التصوير وشلون الاعداد وشلون الانتاج، هواي شغلات فهمني اياها وساعدني بيها. وبعدين منو اجى؟ الهم الفضل يعود الى معتز اللي واقف ورا الكاميرا، صار له نص ساعة كامش الكاميرا ومتجمد. معتز هم من بداياتي كلش هواية ساعدني، ولا حد الان دائما يساعدني، اكثر المونتاج نسويه انا ومعتز مع بعض. بالبداية سويت المونتاج كله ببيت معتز، لانه الكمبيوتر مالتي كان ضعيف، هو الكمبيوتر مالته مال العاب، يعني ال RAM مالته وكارت الشاشة كلش عالي، المونتاج مال الفيديو يحتاج لك كارت شاشة و RAM كلش عالي، فساعدني هواية بالبدايه. وبعدين اشترينا. اشترينا كمبيوتر بس على مود المنتجه اللي شوفتكم اياه، اعتقد بواحد من الحلقات، بس على مود المنتجه. هم معتز بنالي اياه لانه انا ما اعرف اي شيء، اني ولا اعرف اي شيء بالالكترونيات ولا تصميم ولا اي شيء، فكله بمساعدة اصدقائي ساعدوني هواية ووصلوني على المكان اللي اني بيه اليوم، اللي هي 18,000 متابع. وان شاء الله نستمر وما راح نوقف. بما ان المشاهدات صارت تنزل شوية شويه، ما اعرف ليش، حطوا لي بال comments ليش تنزل المشاهدات، بس انا ما راح اوقف. تنزل المشاهدات، تصعد المشاهدات، ما حد يتابعني، اذا بس 10 يتابعوني مستحيل اوقف. شو تقولون؟ okay، واحد من الاسئلة اللي هم هواية سالتها: شلون هاجرتوا لكندا؟ هاجرنا، اخ، كنا بعمان، بعدين قدمنا على هجره مو لجوء، انتظرنا لمدة 6 سنوات، وبعدين انقبلنا، وبعدين اجينا على كندا بسنة 2011، فصار لنا تقريبا 10 سنوات بكندا. توبيس، شلون تعلمت تحكي انجليزي؟ لا دورات ولا دراسة ولا شيء، الشارع علمني احكي انجليزي. عمرك ايش قد عمرك؟ عمري 25 سنة حاليا، يعني مواليد 1995. او اهلك منو؟ اهلك شنو؟ زين، اهلي امي وابويا اثنيناتهم اساتذة جامعيين. اخواني واحد مهندس معماري، ابو حرير، دائما تشوفوه بالفلوجات، وابو قنبور عارف، هو دا يدرس، خلص دراسة بس يريد يكمل masters رياضيات واحصاء وحسابات، هاي السوالف التعبانة مال الرياضيات ويا الارقام. مع الراعي الرسمي مال الفيديو اليوم منو؟ اثنين هم، دمار الكره وليد وفطوم. شلون اثنين دائما يسوون كومنتات وكلش متفاعلين ويساعدون القناة انه تصعد. اموت عليكم. حلو، وصلنا هنا لنهاية فقرة أسئلة وأجوبة. زين، ما جاوبت هواية أسئلة أكيد، والفيديو حيكون قصير، بس ما اريد اطول عليكم الفيديو على مود ما يصير ممل. لكن الجزء الثاني مال فقرة أسئلة وأجوبة ما راح يكون هنا، يمكن أصلا ما حيكون بكندا، يمكن حيكون بغير بلد، فانتظروا الفقرة الثانية مال أسئلة وأجوبة. هم وصلنا هنا نهاية الفيديو، أتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. انتظرونا بفيديوهات جديدة كل يوم سبت الساعة 1 بتوقيت تورنتو. من هنا أقول لكم سلام.